اكبر معلم. لك ما يبلوا هالايدين. شو هالخبز؟ لك مثل وجهك هالخبز. يا سلام. ها. السلام عليكم، كيفكم أصدقاء الحلوين، عائلتي، أهلي؟ دخيل قلبكم يخلي لي إياكم. لا تروحوا لبعيد، تابعوني، الفيديو حلو كتير. وشوفوا اليوم أنا وين كان مشواري. خليكم معنا، تمتعوا بأحلى فيديو. شايفين البرادات هاي كلها لحمة بلدي خروف. هون كله بصل، كله مغسل ونظيف. هون مكنات، هونيك فرن، هون المطعم، شغل مرتب على كيفكم. خبركم انه نحن هلا بمطعم الجلاب. طبعا هون تقطع اللحمة على كيفك انت تحت، يعني تضل عيونك عليهم. جماعة أمانة ونضاف وإيدهم للخير وعلى كيف الزبون بيشتغلوا. خليكم معنا مشان تعرفوا شو بدنا نعمل بهيدي اللحمة. أبو علي. ايه والله هذا الفيش أنا حطيته دجاج صح؟ خلينا عليك. شو رح نضيف هلا على اللحمة؟ قرن فليفلة، ما هيك؟ طبعا هي اللحمات هلا بنسويهم لحمة عادية هيك. في هون شايفين الصلاة على النبي، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، والصلاة على النبي. كلهم هون معلمين شاطرين، بس المعلمين بيجيبوهم لعند مطعم الجلاب. طبعا العجين مختمر وعلى كيفكم. جيبها. هذا صور لك اياه. هون انت شو؟ وليد جهاد الجلاب. وليد؟ وليد الجلاب. وليد الجلاب، ما يبلوا هالاصابع وهالايدين، الا شو عم تعمل؟ هاي كفته بالصينيه. هاي كفته بالصينيه. كفته بالصينيه، نعم. انت اكبر معلم. لك ما يبلوا هالايدين. شو هالخبز؟ لك مثل وجهك هالخبز. يا سلام. ها.